حبيت نشكر ونرحب بكامل لي زابوني جدد اللي دخلوا معنا في لاشين. نقول لكم الف مرحبا بكم في قناتكم. فريمون بارك الله فيكم ويعطيكم الصحه على فو كومونتير فو جيم اي بوكو بلوس فو ميساج على لو بريفي. نقول لكم ان شاء الله ما نبخل عليكم حتى ايدي ولا حتى غسات نشوف روحي ناجحه فيها. دمتم اوفياء ليا ودمت وفيه لكم ان شاء الله وربي يحفظكم. الوغ اليوم راح نديرو كيف ان شاء الله بيتزا باغيت. هاد لا بيتزا باغيت تجي بزاف بنينه، فيها اون فارس ان بو سبيسيال، فيها اون فارس مختلفه على لي فارس تاع لي زوتر بيتزا. ان شاء الله تجربوها تنال اعجابكم وتنجحوا فيها. تبعوا معايا لي زانغريديون. عندي هنايا 500 غرام تاع لا فارين، وعندي هنايا كاس حليب دافي، وهنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الزبده، مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الملح، ومغرفه كبيره تاع ماكله تاع السكر. عندي هنا تاني كيف مغرفه كبيره تاع خميره الخبز، وهنايا عندي زعتره. حبيت نسم لاباط تاعي تاع لا بيتزا باغيت بزعتره، واللي يحب يعوض زعتره بالزعتر ولا بلي زيرب دو بروفونس تقدروا تعوضوا، كل واحد ولو غو ديالو. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع لا بيتزا ديالنا. هنا كيما راكم تشوفوا معايا في ان ريسيبيون عندي لا فارين ديالي توجور مغربله كيما نقول لكم. نضيف عليها هذيك المغرفه تاع السكر، المغرفه تاع الملح، المغرفه تاع الخميره وزعتره. انا توجور لا بات تاعي تاع لا بيتزا نحب نسمها ونكهها بزعتره، فريمون تعطينا ان تري بون غو. كيما قلت لكم اللي حبت تستعمل زعتر ولا لي زيرب دو بروفونس تستعمل، سينو نخلوها اون بات سامبل. فوالا كل واحد ولو غو ديالو. فوالا نخلطوا كامل هاد المكونات. فوالا ونضيفوا عليهم هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع الزبده. الزبده رايحه تعطينا اون بات بزاف خفيفه. فوالا نحلو كامل هذيك الزبده مع لا فارين، نسيو نبسوها بيان حتى تدخل كامل في لا فارين. بعد ما دخلت كامل هذيك الزبده في لا فارين ديالي، هنايا نضيف كاس تاع الحليب دافي كيما قلت لكم. فوالا ونبداو نطمو في لاباط ديالنا. انا عطيت لكم لي زانغريديون هادوما تاع 500 غرام تاع الفارينه، تاع 500 غرام تاع فارينه. نتوما الا حبيتو اون كونتيتي كبيره على لا كونتيتي اللي حنخدمها بيان سور دوبليو لي زانغريديون. الا حبيتو كميه صغيره نقسموا المقادير على 2. فوالا هذيك لاباط ديالي بعد ما جمعتها كامل بلا فارين نعجنوها هنايا غير شويه، غير قسمه تولي ليس. فوالا ما تعجنوهاش بزاف باش لا بيتزا باغيت تاعكم ما تجيكمش معمره بالفتات من الداخل. فوالا لازم لا فارس تغلب على لاباط. فوالا غير هكذا حاجه خفيفه حتى تتليسنا لاباط. هكذا نوريكم القوام تاع لاباط ديالنا كيفاش جاتنا. فوالا كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش ماشي بزاف متلوقه كي تاع البريوش، وماشي بزاف تاني كي ناشفه، باش لا بيتزا تاعكم ما تجيكمش ناشفه ويابسه. شوفوا كيفاش راهي تلصق شويه في يدي. فوالا هذا هو القوام تاع لا بيتزا باغيت. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا، شوفوا راهي تلصق شويه ماشي بزاف، بصح لازم تخلوها في هذا لو نيفو هذايا باش لا بيتزا تاعكم تجيكم خفيفه. نغطوا لاباط ديالنا بابي فيل، نخلوها تروبوزي، نخلوها تريح شويه وتخمر باش نتحصلوا على نتيجه مليحه. فوالا نخلي انايا لاباط تاعي تريح ونروحوا كيف باش نوجدوا لا فارس تاع لا بيتزا باغيت. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا عندنا لي زانغريديون اللي رانا رايحين نخدموا بهم لا فارس ولا لا صوص تاع لا بيتزا باغيت ديالنا. كيما تعودنا توجور انه لا بيتزا تجي فيها يا صوص طوماط يا صوص بلونش فروماج. اليوم جبت لكم انايا اون فارس ولا اون صوص ان بو سبيسيال وشويه مختلفه، تجي بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا عندي زوج حبيبات فلفل حلو حموره. فوالا غسلتهم ونشفتهم. هنايا عندي كميه صغيره تاع الزيتون خضر ايفيلي، وهنايا عندي دو بواط تاع الطون الويل قطرتهم بيان. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هنايا راني نشوي في هذوك زوج حبيبات فلفل الحلو ديالي. فوالا باش يجونا بنان في هاد لافارس وشووهم فوالا بطريقه عاديه. هاوليك الفلفل ديالي بعد ما شويتو ونقيتو بيان، نحيت له كامل هذيك الزريعه ديالو.
وهنايا نبداو نخدموا لا فارس تاع لا بيتزا باغيت ديالنا. كما راكم تشوفوا معايا هنايا عندي طاس تاع بلندر. فوالا اول حاجه ندير هذاك الفلفل قطعته بشكل صغير. فوالا نزيدو هذيك لا كونتيتي تاع الطون. كما قلت لكم انا استعملت دو بواط. نحب لا بيتزا باغيت تاعي تجي لي من الداخل معمره بيان فارسي. فوالا ونزيدو هذيك الكميه تاع الزيتون خضر كما قلت لكم يفيلي. فوالا هذيك لا فارس ديالي بعد ما ميكسيتها وجدت. شوفوا الشكل اللي تحصلنا عليه بزاف سهله، ما تاخذ بزاف وقت في لا بريباراسيون تاعها، وفيها واحد البنه قد ما نقول لكم بنينه ماكوش رايحين تفهموني. يلفو ميو تجربوها وترجعوا لي الخبر. بالنسبه لي يحبوا ماكله حاره يقدروا يزيدوا مع هذوك لي زانغريديون مغرفه تاع الهريسه كيف حتزيد لكم في البنه. واللي حبت تعوض لو طون الويل بالطون طوماط سي انكور ميو تجيكم تاني بنينه اكثر سماك. وحنا نضيفوا عليها اون صوص طوماط. فوالا هالي كيفاش تجي هالي في القوام ديالها. انا نستعملها بزاف سورتو كي نكون مزروبه. نستعملها في ليكيش، نستعملها في المخبوزات، نستعملها دي فوا حتى في لي سوفلي وتجي فريمون بزاف بنينه. فوالا بعد ما خمرت لاباط ديالنا نحيتها من الريسيبيون ديالي، حطيتها سور لو بلان دو طرافاي. سوبودريت عليه شويه فارينه وراني نخدم فيها هكذايا ان بودان شغل حربوش. فوالا ديغازيتها بيان سور. فوالا كما راكم تشوفوا معايا. وبالكوبات ولا بالموس ولا نبداو نقسموها هكذا دي بول. فوالا بعد شاك بول نزيدو نقسموها اون دو باش نتحصلوا عليهم كامل نفس الحجم. على كما قلت لكم شاك مورسو نزيدو نقسموه اون دو. فوالا هاد لا بيتزا باغيت تجي بزاف بنينه. ننصحكم باش تجربوها. مليح تبدلوا لا فورم، ماشي توجور نديرو بيتزا مدوره بلا صوص طوماط فيونداشي بولي. مليح الواحد يبدل ويكتشف لي غو اي لي سافور. سورتو الدراري صغار رايحين يفرحوا بها بزاف. فوالا نبداو نخدموا لاباط ديالنا غير هكذا، غير بهذا الشكل. نسقموها بيان، نعطوها اون بال فورم. من بعد نسقموها نديروها على شكل كره ان بتي بالون. فوالا ونحطوها دو كوتي ونكملوا بكامل لي مورسو بلا ميم فاصون. فوالا هكذا ومن بعد نشكلوهم ان بتي بالون كيما قلت لكم. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما شكلت كامل لاباط ديالي هكذايا دي بتيت بول درتهم كامل بنفس الحجم. تقدروا تقيسوهم ولا توزنوهم سي لا ميم شوز. بسم الله. هنايا توجور لو بلان دو طرافاي ديالنا يكون مسبودري. ونبداو نفتحوا في لاباط ديالنا، نفتحوها هدايا بالطول باسكو سي اون بيتزا باغيت. نديروها على الشكل تاع لا باغيت. فوالا شغل الشكل تاع خبزه. فوالا حلوها مليح. فوالا ما تحلوهاش بزاف خشينه باش لا بيتزا تاعكم ما تجيكمش لداخل معمره بالفتات ولا معمره بالبابا. فوالا وما تحلوهاش ثاني رقيقه كي البابيل حتى تجيكم يابسه. فوالا خير الامور اوساطها. فوالا نحلوها هكذا بهاد لا فاصون. عمليه بزاف سهله وتتحصلوا على نتيجه مليحه هكذا باش تبان لكم بيان في الكاميرا. فوالا حلو لها لي كوتي تاعها باش ما تجيكمش خشينه. ونبداو نديرو لها في لا فارس اللي خدمناها كيف بسم الله. فوالا نحطوها في لو ميليو هكذا. كل واحد يدير في هاد لا بيتزا باغيت ديالو واش يحب. كان يزيد ميم لي فريت كل واحد وكيفاش والفها. انا نفضلها غير بهاد لا فارس اللي خدمناها كيف تاع الطون الزيتون والفلفل المشوي. فريمون تجي ما شاء الله. ما نحبش نخلط فيها بزاف باش نغاردي هذيك البنه تاع لا فارس. فوالا نزيد لها هنايا شويه فرomاج رابي. هذا سي فاكولتاتيف حاجه اختياريه. اللي عندها تستعمل، اللي ما عندهاش معليش ما تكلفش روحها. فوالا كان يزيد ميم دي مورسو تاع كامونبير كيف تزيد لكم في البنه. ونبداو نغلقوا في لا باغيت ديالنا بهذا الشكل هكذا.
تجيبوا هاد لي دو كوتي وقرصوهم شغل رانا نخدموا في خبزه. فوالا مع الاول نحكمهم بيان هكذا باش نشد لا فورم، ابري نعاود نزيرهم باش ما يتحلوناش في الفوغ كي يخمروا هكذا. هنايا في لافان بيان سور غلقوها مليح باش ما تتفتح لكمش، ومن بعد هاتيك عاودوا جوزو يدكم بيان باش تضمنوا بلي ما تتفتح لكمش في الفوغ. فوالا مازال هنايا ما غلقتهاش، نغلقوها هكذا بهاد لا فاصون. بعد هنايا اللي حبت تدور لا فورم تاعها تدور، اللي حبت كل وحده اللي حبت تقرص لاباط تاعها تقرص، كل وحده دير سولون لا فورم اللي تحب. فوالا بهذا الشكل غلقوها مليح باش ما تتفتح لكمش في الفوغ. فوالا هكذا نعطوها لا فورم تاع اون باغيت، نزيدو نسقموها بيدنا بيان. فوالا نقلبوها، عاونوا روحكم بلا فارين باسكو كيما قلت لكم لا بات تاعنا خليناها تلصق شويه. فوالا نحو لها كامل لا فارين الزايده وحنا تحصلنا على اون تري تري بيل اي تري تري بون باغيت. فوالا نكمل كامل لي باغيت تاعي بهاد لا فاصون بهاد الطريقه ونرجع معاكم. فوالا بعد ما شكلت كامل لا بيتزا باغيت ديالي كيما راكم تشوفوا فيها، حطيتها سور ان بلاطو. لو بلاطو ديالي بيان سور فرشتو بان بابي كويسون. فوالا دوكا تيك راح نديرو لها كيف لا غارنيتور ديالها. اول حاجه عندي هنايا صوص طوماط، فوالا كانت عندي واجده هاد لا صوص طوماط. فوالا هنايا عندي شويه بصل، شويه زيتون خضر، شويه زيتون كحل، شويه طوماطيش. لا ديكوراسيون سي او شوا، تقدروا تزيدوا لها ميم فلفل حلو حمر، فلفل حلو خضر، كل واحد يزيد المكونات اللي عندهم متواجدين في الدار ولا المكونات اللي يحبهم. هنايا عندي شويه لي غران دو بافو بودر الخشخاش، راهم يتباعوا كامل في لي غروند سورفاس، يتباعوا في لي سوبيرات، يتباعوا بارتو. وهنايا عندي كميه قليله تاع فرomاج غابي. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا بديت ندير في لا غارنيتور تاع لا بيتزا ديالنا ولا في لا ديكوراسيون. هنايا اول حاجه ندهنها بهاد لا صوص طوماط. فوالا لا صوص طوماط سي جوست نديروها باش لي زانغريديون تاع لا ديكوراسيون يلصقوا لنا، واللي بقات لها لا فارس اللي درناها لداخل كيف تقدر تستعملها من الفوق، حتزيد لكم في البنه. فوالا ونبداو نديرو في لا ديكوراسيون تاع لا بيتزا ديالنا. كيما شفتوا راني ديكوريت الحبه الاولى. فوالا نديرو هكذا شويه بصل دي لاميل تاع البصل. كيما لا ديكوراسيون كل وحده ديكوري ا سا فاصون. نديرو شويه طوماطيش وشنو سيو لصقوهم بيان باش كي تنفخ لنا الحبه تاع لا بيتزا ديالنا ما يطيحوش. فوالا هكذا نزيدو شويه زيتون كحل، زيتون خضر كيف. فوالا كل وحده دير سولون واش عندها في الدار. فوالا سيو بلاصيوهم بيان هكذا باش يشدوا لكم. نزيدوا لها هنايا شويه لي غران دو بافو بودر الخشخاش، هزيدوا لنا في البنه في لا ديكوراسيون اي اون ميم طون فيهم بزاف لي فيتامين. فوالا اللي عندها تستعمل، اللي ما عندهاش معليش ال بو سون باسي. تقدروا ديروا ميم سانوتش تانيك حبه البركه تانيك فيها فايده عظيمه، الرسول عليه الصلاه والسلام ذكرها لنا. فوالا وصانا بها، كل واحد يدير واش عنده. واللي ما عندها والو بيان سور بطبيعه الحال ما دير والو، ما فيها والو، ولا فارس تاعها ولا بيتزا باغيت تاعها حتجيها بنينه. فوالا درت لها شويه فرomاج غابي. نكمل كامل الحبات ديالي تاع لا بيتزا باغيت ونرجع معكم. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما كملت كامل لا غارنيتور تاع لا بيتزا باغيت ديالنا، جي بريشوفي مون فور ا لافونس. شغلت الفور بيان سور ا لافونس على 170 درجه. ندخل لا بيتزا تاعنا طيب. لو بلاطو تاعي راني رايحه نحطو في الوسط في لا غري الوسطانيه. كي طيبوا لنا من التحت نشعلو شويه من الفوق كي سمات تكراتينا ويدوب هذاك لو فرomاج. نحطها في الفور طيب ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هاي لا بيتزا باغيت ديالنا بعد ما وجدت فريمون خرجت ما شاء الله. فوالا كيما شفتوا معنا وصفه بزاف سهله ما تاخذ بزاف من وقتنا، ومليح واحد يبدل في لا فورم. ميم هذيك لا فارس اللي درناها نتمنى انكم تجربوها، بزاف بنينه. فوالا نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم.
نقسم معاكم حبه ونشوفوا كيفاش جاتنا من الداخل. بسم الله. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا تتقسم وحدها بزاف خفيفه. فوالا نوريكم ان مورسو، شوفوا كيفاش جاتنا ما شاء الله بزاف خفيفه. فوالا كيما راكم تشوفوا ميم لتحتها شوفوا طايبه بيان ما شاء الله هايله. ميم هذيك لا فارس من الداخل ريحتها فريمون راهي تشهي، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. فوالا هذه على غيسات تاع نهار اليوم اللي كانت بيتزا باغيت اون فارس سبيسيال، اون فارس بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. راني رايحه نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف في لا بار دانفو، ونزيد نخلي لكم تانيك معاه ميم لو لين تاع لو جروب تاع الفيسبوك، هكذا تشاركوني تطبيقاتكم، تشاركوني كامل وصفاتكم، ونتبادلوا ان شاء الله لي زيدي فيما بيناتنا. الوغ نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه وتهلاو بزاف في روحكم. سلام.